بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. أخوتي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نشوف درس سنة رابعة متوسط فيزياء. الدرس هو النهوض. الدرس كان هو النهوض يا الرسول. النهوض نرسم الرمز نسبة له رسول. باش نفهموا النهوض هذا راح نقوموا بالتجربة التالية. راح نديروا التجربة. هذا الدرس هذا بسيط يحب كيما يركز برك. تجربة نأتي بنابض مرن طوله وهو فارغ. طوله وهو فارغ، شنو نقصدو طوله وهو فارغ؟ يعني في وضعية راحة. وضعية راحة. اش معنى وضعية راحة؟ يعني النابض ما علينا فيه حتى كتلة ولا ما جبدناش بقوة أف. يعني نجيبو نابض بالطريقة هذه. لاحظ عزيزي الطالب، نجيبو نابض بالطريقة هذه. طوله وهو فارغ هو ال صفر. يعني نقول نسميوها هذه نسميوها وضعية ماذا؟ وضعية الراحة. وضعية الراحة. معه نؤثر على النابض بقوة اف، اللي هي اف ام على ام، نشوفوها من بعد. يعني اف لا على الوصول بقوة اف نحو الاسفل. نحو الاسفل. واش نديرو هنا؟ راح النابض هذا راح نأثر عليه بقوة اف نحو الاسفل. القوة هذه نحو الاسفل. الرمز تاعها واش هو؟ اف ماذا؟ إذا هنا جبدناه واش؟ جبدناه بيدنا. إذا هنا اليد هي ماذا؟ هي لا مان. وهذا واش هو؟ هو توجور هو لو رسول تاعو. فهمت؟ لو رسول تاعو. إذا شكون المؤثر هنا؟ المؤثر تاعنا هنا هي لا مان. وشكون المتأثر تاعنا؟ هو رسول. لاحظ يا عزيزي الطالب، هذا إذا شفتوا قلنا رمز القوة بالمرة. القوة رمزها برمز اف مؤثر على متأثر. إذا المؤثر هي اليد لا مان، والمتأثر هو الرسل. فيستطيع الناظر، أي وش معنى يستطيع؟ أي يزداد طوله. يستطيع الناظر بالطول أو بمقدار إكس. وراء المقدار إكس هذا هو مقدار الزيادة. إذا هو كان الطول تاعو مع عزيزي الطالب كان الطول تاعو ال صفر، فأصبح طوله مثلا وليكن هو ال واحد. هو ال واحد. إذا الطول أو مقدار الاستطالة واش راح يكون؟ هو الطول هذا، والمقدار هذا اللي هو إكس. وقالوا لي عزيزي الطالب كي يجوا الواحد الطول تاعو واحد تلميذ كان الطول تاعو مثلا متر و60، العام الجاي ولا الطول تاعو متر 62، بدا زاد 2 سنتيمتر. كيف لقينا 2 سنتيمتر؟ نديرو الطول جديد ناقص الطول القديم نلقاو مقدار الزيادة. واش العلاقة تاع طول اكس ب ال صفر و ال واحد؟ نشوفوها من بعد. انه الطول اكس هذا شو يساوي؟ هو عبارة عن ال واحد، يعني الطول الجديد ناقص ال صفر اللي هو الطول القديم. فهموا لها؟ إذا هو ال واحد ناقص ال صفر. نشوفوها من بعد نفهموا بها. إذا مؤثر للنابض بقوة اف ما على الرسول نحو الأسفل، فيستطيع النابض أو يزداد طوله بالطول ماذا؟ بالطول إكس. تمام؟ إذا واش نزيد نديرو؟ نؤثر من جديد على النابض. تبع معي عزيزي الطالب بقوة اف واحدة أخرى، وأنا قلت لكم الرمز تاعها اف بريم الفتحة ام على ام أكبر من القوة السابقة. يعني راح نتفقوا قوة كيما قلت، بس شو القوة هذه أكبر من القوة السابقة. القوة السابقة تلاحظ أن النابض تاعنا الرسول تاعنا شبيك يستطيع بمقدار
اصبح عنده طول جديد، حيث انه اكس بريم هذا اكبر من اكس قديم. واش معنى الهضره هذه؟ واش معنى الهضره هذه؟ يعني نعاودو نردو النابض تاعنا في غاية الراحة كما كان، ونزيدو نضغطو عليه أو نجبدوه نحو الأسفل بقوة اف، لكن القوة الجديدة هذه راح تكون أكبر من القوة القديمة. واش حيصير هنا؟ النابض سوف يستطيل بمقدار أكبر. سوف يستطيل بماذا؟ بمقدار أكبر. هي قوة ماذا؟ تبقى دائما القوة نحو الأسفل هي اف فتحة توجور اسمها ان على الوصول، لكن الطول تاعها راح يكون أكبر من، إذا كان الطول تاعها مثلا 1 أو الطول تاعها مثلا 2 سنتيمتر، هذا راح يكون الطول تاعها يشبه 3 سنتيمتر. واش حيصير هنا النابض؟ سوف يستطيل بطول وليكن طول R2. إذا لاحظوا هنا بلي مقدار الاستطالة هنا، مقدار الاستطالة تاع النابض اللي هو اسمه إكس راح يكون أكبر من إكس القديم. فهمنا؟ ونزيدو نواصلو، يعني هذه عبارة عن تجربة نواصلو راح نستنتجو باستنتاج واش هو أنه كلما زادت قوة جذب النابض نحو الأسفل، أو قوة القوة اللي أثرنا بها على النابض نحو الأسفل، كلما زادت القوة كلما زاد ماذا؟ استطالة النابض. إذا العلماء واش اكتشفوا؟ كان عالم ظهر في القرن السابع عشر، هناك عالم بريطاني ظهر في القرن السابع عشر اسمه العالم هوك، هو عالم بريطاني العالم هوك. واش اكتشف بلي كان علاقة تربط بين قوة القوة اللي نأثروا بها على النابض نحو الأسفل ومقدار الاستطالة. وش قلنا العلاقة هذه اكتشف العالم هوك؟ أنه القوة اف تساوي ك في مقدار اكس، مقدار ثابت في مقدار اكس، مقدار هذا نسميوه ك. وعرفنا بلي مقدار ك هذا واش هو عبارة عن مقدار يتعلق بطبيعة صنع هذا النابض، يتعلق بطبيعة صنع النابض، أو يتعلق بقساوة النابض، أو ثابت برود، يسمى كذلك بثابت برود النابض. إذا ك واش هو عبارة يسمى بثابت مرونة أو قساوة ماذا؟ النابض. ثابت مرونة أو قساوة النابض. نعرفوا بلي اف هذه الوحدة تاعها هي نيوتن، واكس الوحدة تاعها يعني الاستطالة تاع النابض راح تكون مرتبة بالسنتيمتر، ماشي راح تكون مرتبة بالمتر، يعني يصير. إذا كان اف بنيوتن واكس بالسنتيمتر، الوحدة تاع كا واش راح يكون؟ كون جبت كا هنا واش يساوي؟ لاحظوا كون جبت كا واش يساوي؟ مقدار كا راح يكون يساوي هو اف على ماذا؟ اف على اكس. اف على اكس. وهذا هو المقدار الثابت اللي اكتشفه العالم هوك، أنه كل ما نقسم القوة الجذب نحو الأسفل على مقدار الاستطالة راح نلقاو دوما مقدار ثابت. إذا لاحظوا هذه الوحدة تاعو اف هي نيوتن واكس هي السنتيمتر، إذا الوحدة تاع كا واش راح تكون؟ هي ستكون نيوتن على السنتيمتر. ملاحظة إذا كان عطاك في التمرين مثلا اكس الاستطالة تاعو بالمتر، بطبيعة الحال الوحدة تاع كا راح تكون هي نيوتن على المتر، على حساب التمرين تاعك. إذا هنا باش نفهمو مليح باش نجيبو الحديث ثم هذه تجربة تذكرناها. وكان ملاحظة راح نقولوها ثاني، التمرين عزيزي الطالب راح تجيك حالتين، إذا هذا نابض في وضعية ماذا؟ في وضعية راحة نرمزو بالرمز ال7. واضح. هنا في وضعية ماذا؟ وضعية الراحة. في بعض الكتب يقول طوله هو فارغ، يعني النابض راح نشبهه النابض في وضعية الراحة نشبهه وكأنه قارورة فارغة. إذا واش راح يجينا هنا؟ احنا راح تكون عندنا حالتين. الحالة الأولى والحالة الثانية. انتبه بي عزيزي الكرام. إذا كان حكمنا النابض هذا وجبدناه بقوة، تسمى بطبيعة الحال الطول تاعو سوف يزداد. على القوة اف. قوة ماذا؟ طول لاما على الرسوم. نوضح واحد لاما تاعنا هذه ديال لاما وهذا الرسوم تاعنا تسمى هي اف لاما على الرسوم. تسمى القانون واش راح يقول؟ يقول لك اف
تساوي ك في إكس عادي. فهمين؟ أما كاينة وضعية واحدة أخرى أنه ما نجبدوش بيدنا النابض باش نديرو راح نعلقو فيه كتلة. نعلقو فيه ماذا؟ كتلة. إذا حتى هو راح يستطيع. فهمين؟ لكن هذا يبقى دائما هو الرسول. لكن هل هذه يد ولا كتلة؟ هذه مش يد، هذا عبارة عن جسم معلق. إذا في الحالة هذه كيكون عندنا جسم معلق. عزيزي الطالب، كيكون عندنا جسم معلق تسمى القوة هنا وش هي؟ تمثل ماذا؟ تمثل قوة الثقل. اف لاتير ماذا على أو نقولوا اف، هذا نسميه مثلا جسم اس، نقولوا اف على قوة تأثير الجسم اس على اف في الحالة هذه. تمام ولا؟ يعني شكون اللي يأثر على أخوه؟ هي الجسم اس هو يأثر على ماذا على الرسوم. مش نسميها قوة الثقل، الثاني نسميها اف تي على اس. إذا كان اعتبرت الأرض تسمى الأرض هي المؤثر، تسمى تولي اف تي على اس. بس إذا كان اعتبرنا العلاقة بين جسم اس والرسول تسمى نقولوا اف المؤثر هنا هو جسم اس الصليب، والمتأثر هو الرسول. تمام. إذا القانون هذا راح يتبدل، ما عادش نقولوا اف تساوي ك في اكس، راح نعوض اف هذا، وفي الحقيقة القانون يبقى نفسه اف تساوي ك في اكس. لكن اف هذه في الحالة الثانية هذه أنه اف هنا هو الثقل، يعني نقولوا بي تساوي ك في اكس. انتبه مليح عزيزي. علاش؟ لأنه هنا الحالة هذه تختلف عن الحالة هذه. هنا أثرنا بقوة اف مباشرة يعطيك القيمة تاع 11. لكن في الحالة هذه باش يقول لك يعلق جسم. إذا كي نعلقوا جسم واش حيصرى؟ تسمى القوة هنا هي قوة ثقل هذا الجسم اللي هي بي لو بوا. ومن جهة أخرى بي تساوي هي ان في جي، نجيو قانون نزيدو نتعمقوا فيه، تساوي ك في ماذا؟ في اكس. إذا هذا هو القانون في حالة ما ماذا؟ في حالة ما عطانا جسم معلق. غنشوفوا التطبيق هذا، نشوفوا الموضوع، نشوفوا التطبيق. شوفوا التطبيق بسيط، لأنه ممكن الدرس شوية يكون ممكن غامض، لكن من خلال كي نحلوا التطبيق الأمور راح تكون واضحة شوية. لأنه القاعدة أو القانون تاع العام هذا هوك قانون يحب الطالب يركز فيه في حالة القوة أو في حالة ماذا؟ جسم معلق. راح نشوفوا التطبيق. بسم الله. تطبيق نابض مرن طوله وهو فارغ صفر تساوي 15 سنتيمتر، معلق بجسم اس كتلته تساوي 800 جرام بمكان في الجاذبية الأرضية جي تساوي نديروها 10 باش نسهلوا الحسابات نيوتن على الكيلوغرام، معلق بمكان به الجاذبية الأرضية جي تساوي 10 نيوتن على الكيلوغرام. فيصبح طوله واحد تساوي 20 سنتيمتر. واش هو السؤال؟ نحسب ثابت مرونة هذا النابض. السؤال الثاني، مثل قوة ثقل هذا الجسم، مستعملا السلم كل 1 سنتيمتر تقابلوا 4 نيوتن. كل 1 سنتيمتر تقابلوا 4 نيوتن. السؤال الأخير، مثل مخطط الأجسام المتأثرة للجملة السابقة. رسموا الشكل فقط.
هذا النابض تاعنا رسول وهذا حمل وهذا حمل. أيوا انتبه يا عزيزي طب كيف نحلو التاريخ هذا. إذا هنا نكتبو المعطيات. بسم الله. لاحظ 120 المعطيات رقم تمرين نابض مرين طوله فرق صفر يساوي 15 سنتيمتر. نكتبو صفر يساوي 15 سنتيمتر. نعلق به جسم كتلته تساوي 800 غرام. تساوي 800 غرام. بمكان به الجاذبية الأرضية جي تساوي 10 نيوتن على الكيلوغرام. جي تساوي 10 نيوتن على الكيلوغرام. إيه؟ فيصبح طوله الواحد يساوي 10 سنتيمتر. الواحد يساوي 10 5000 قداش 20 سنتيمتر. 20 سنتيمتر. لاحظ هنا باللي الطول تاع النابض ازداد بطبيعة الحال لأنه علقنا فيه كتلة، يعني النابض الشكل ونحوسوا على الشكل كيف كان. إذا هذا النابض الطول تاعو صفر قبل ما نعلقو فيه الجسم. تمام. كي علقنا فيه الجسم واش غيصرى بطبيعة الحال النابض واش غيصرى؟ راح يتمدد. راح يتمدد ويصبح طوله قداش؟ يصبح طوله الواحد يساوي 10 أو 20 سنتيمتر. إذا هذا هو إكس، هذا هو مقدار الزيادة. لاحظ يا عزيزي هذا هو مقدار الزيادة. مقدار الزيادة هو العلاقة بين الواحد ناقص الصفر، هو الفرق بين الصفر بين الواحد وبين الصفر. انتبه مليح. إذا هذه الحالة ليطا إنيسيال، الأخرى ليطا فينال. ليطا فينال. هاي واش هو المطلوب تاعنا؟ المطلوب حساب ماذا؟ ثابت مرونة النابض اللي هو المصدر برمز ماذا؟ ك. حساب ثابت مرونة النابض. الحل ايوا ناتي مين واش راح يدير؟ لاحظ عزيزي حنا في الحالة الثانية واش هي؟ علاش؟ حنا علقنا واش هو علقنا جسم. إذا حنا ماناش في الحالة الأولى اللي هي واش؟ حالة ماذا؟ حالة جبدنا الجسم بقوة لا، حنا علقنا جسم. حنا في الحالة هذه حنا علقنا جسم. واضح ولا لا؟ إذا عفوا واش راح نديرو هنا؟ واش نديرو هنا؟ لا مباشرة نكتبو العلاقة. العلاقة وين؟ العلاقة تاعنا العلاقة تاعنا تقول باللي اف حسب القانون هوك اف تساوي ك في اكس. حسب القانون العام البريطاني الانجليزي هوك يقول لك بلي اف تساوي ك في اكس، لكن اف في الحالة هذه كيف جبنا مريفات هي ماذا؟ هي قوة الثقل. معناها بي تساوي ماذا؟ ام في جي تساوي ك في اكس. هين وانت لو تحوس على المقدار ك هكا تحوس على المقدار تجد واش يساوي ك ماجستر واش يساوي ك. اذا ك لاحظ عزيزي يساوي خط كسر يساوي ام في جي ام في جي على ماذا؟ على اكس. هذا هو القانون اللي غنمشيو به. واش راح تكون وحده تاعهم من بعد واش كنت عملنا هي نيوتن ماذا على السنتيمتر. لاحظ بلي الاطوال واش عطاهم؟ عطاونا بالسنتيمتر. تسمى كل وحده تاع كان هي نيوتن على السنتيمتر. فاهمين؟ واش راح نديرو هنا؟ راح نعوضو ونحولو. لاحظ هنا بلي عندنا تحويلات. علاش عندنا تحويلات؟ لاحظ اول بياج عندنا تحويل عطاك الكتله بالجرام ما يصبحش. نحولو من الجرام الى الكيلوغرام. ماشي نقولو فاشعه نقسمو على 1000 بالجرام كيلوغرام نقسمو على 1000 تعطينا 0.8 واش هي كيلو غرام. اذا نحولو الكتله تاعنا الى الكيلوغرام نقسم على 1000 بالجرام كيلوغرام نقسم على 1000 تسمى تعطينا 0.8 كيلوغرام. زيد الجاذبيه هاي لاحظ 10 نيوتن كيلوغرام زيد اكس راح نشوفو هو عباره عن الواحد ناقص صفر. إذا
أصبح عندنا واش الكتلة أم رجع لنا 6.8 كيلوغرام، وراه يصبح إكس باش يساوي هو عبارة عن L1 ناقص L0 اللي هو قداش؟ اللي هو 20 ناقص 15 اللي هو قداش؟ اللي هو 5 سنتيمتر. نعوضو عزيزي الطالب مباشرة واش رجع لنا كا واش تساوي خد كسر. إذا قيمة أم قداش؟ نعوضوها أم تمنى هي 6.8 في الجاذبية قداش؟ في 10 على إكس قداش؟ 5 سنتيمتر. إذا كا واش تساوي 6.8 في 10 هي 8 على ماذا؟ على 5. 8 على 5 قداش؟ 8 قسمة 5 هي 1.6. إذا 1.6 باش هي الوحدة نيوتن على السنتيمتر. نيوتن على السنتيمتر. واضح ولا؟ إذن هذا هو المقدار، هذا هو المقدار ك. هذا هو المقدار ك تاعنا واش يسمى. واضح ولا؟ السؤال الثاني واش طلب لنا؟ واش طلب لنا السؤال الثاني؟ كاين ملاحظة أنا بغيت نقولها، كاين بعض الأساتذة يقول لك لازم تحول إلى السنتيمتر، ما كاينش مشكل. إذا كان بغيت نحول السنتيمتر تسمى إكس تساوي 5 سنتيمتر، نقسمها على هي تسمى ترجع لي إكس تساوي 6.05 متر، ونعوض هنا 8 قسمة 6.05 والنتيجة واش تعطينا نيوتن على المتر عادي. واضح ولا؟ إذا حولت المتر تسمى نكتب الوحدة هي نيوتن على المتر، وإذا كان ما حولتش المتر خليتها بالسنتيمتر نكتب نيوتن على السنتيمتر. هنا كنت يميت يخدم كيما قال الاستاذ تاعنا، لكن في الهريه يخدموا عادي، يخدموا بالكا بنيوتن على السنتيمتر، نيوتن على السنتيمتر مقبول. السؤال الثاني واش طلب لنا؟ السؤال الثاني طلب علينا هو تمثيل القوة. إذا لاحظ عزيزي الطالب التمثيل راح يمثلوا الثقل اللي هو شعاع الثقل. كيف نمثلوا شعاع الثقل اللي هو بي شعاع أو اف تمثيل قوة الثقل اف تي على اس. تمام. علينا تمثيل قوة الثقل أو نجم نعتبرها كذلك هي قوة تأثير الجسم اس على النار. إذا نعاود نرجعو لسلم الرسم. واش يقولنا سلم الرسم؟ قالنا كل 1 سنتيمتر باش يقابلو 4 لتر. القوة اف تاعنا واش هي؟ القوة تاعنا اف القوة هي قوة الثقل بي تعطى العلاقة الشعاعية تساوي ام في جي، ومنه بي راح نحيو للشعاع نضعو عليه عن طريق عيار. بي تساوي ام اللي هي 6.8 في الجاذبية اللي قداش قلنا هي 10 هي تعطينا واش 8 لتر. هذه هي قوة الثقل. حذر يا عزيزي الطالب دير شعاع هنا، حذر. إذا نرجع لسلم الرسم. واش راح نقولوا؟ عطانا سلم الرسم كل 1 سنتيمتر تقابل 4 نيوتن. إذا نرجع واش نقولوا؟ لدينا كل 1 سنتيمتر تقابل 4 نيوتن. إذا 8 نيوتن باش تقابلها ماذا؟ تقابلها طول إكس. ندير 4 نيوتن النص تاعي 4 في إكس هي 4 إكس، و8 في 1 باش تعطينا 8 ومنه إكس تساوي 8 على 4 هي قداش؟ هي قداش 2 باش الوحدة تاع إكس هي شوف هنا فوق 2 إكس هي سنتيمتر. إذا واش راح نديرو؟ نروح نرسمو الحامل تاعي عادي، نرسم النابض تاعنا عادي في وضعية بعد ما استطاع، نرسمو قوة الثقل بطبيعة الحال مركز الثقل متوجه نحو مركز الأرض، نرمزها بالرمز اف تي على اس ولا بي شعاع نفس الشيء. تمام لها. وطولها قداش؟ طولها 2 سنتيمتر. طولها 2 سنتيمتر ونستعملوا مسطرة. لكن عزيزي الطالب لازم نفهم بلي شعاع الثقل يبدا من مركز ثقل الجسم. إذا شفت على مميزات شعاع الثقل هي نقطة تطبيق القوة هي مركز ثقل الجسم، الجهة نحو مركز الأرض، الحامل شاقولي أو المستقيم الواصل بين مركز ثقل الجسم ومركز الأرض، والطويلة طول تاع قداش هو 2 سنتيمتر. 2 سنتيمتر. واضح؟ السؤال الأول اللي يشبهنا هو أرسم مخطط الأجسام المتأثرة في الحالة هذه. إذا نعاود نرسم هنا نرسم الشكل تاعنا باش نفهمو. نرسم الشكل واش عندنا؟ عندنا حالة، عندنا نابض،
عندنا جسم، عندنا أرض، الصولي تاعنا الرسول تاعنا والحامل تاعنا. إذا المخطط تاعنا واش غيكون؟ واش غيكون؟ حيكون فيه عندي حامل ونابض وجسم وأرض. إذا عندنا حامل، واش كاين تحته؟ نابض. واش كاين تحت نابض؟ جسم اس، لو سوليد اس. ومن بعد واش كاين؟ كاين الأرض. ماذا بينا الأرض هي من أحسن أنها تقابلهم باش أي جسم عنده كتلة يتصل بالأرض. لاحظ قلنا المرة اللي فاتت إذا كان الفعل ميكانيكي تلامسي، قلنا إذا كان فعل ميكانيكي تلامسي عندنا نرمزوه برمز بخط مستمر، إذا كان بعدي بخط متقطع موجه للطرفين، وإذا كان تلامسي بالاحتكاك، تلامسي بالاحتكاك، ها واش قلنا المرة اللي فاتت نرمزوه بالرمز ها اف ماجيسكيل و اف مينيسكيل. هذه الحوايج نلاحظ بين الحمل وبين النابض فهو فعل ميكانيكي شبه تلامسي. بين النابض وبين الجسم كيف تلامسي. الاسم هذا ما لازمش يكونوا معوجين، لازم يكونوا بطريقه مستقيمه. السهم هذا ما لازمش يكون داخل ولا خارج عن النابض كما عرفنا. بين الجسم وبين الارض فهو بعدي، بعدي بطريقه هذه كما بين الارض وبين الحمل ما كانش، باش نعتبروا بين الحمل مهمل الكتله، بين الارض وبين النابض ما كانش، نعتبروا كذلك بين النابض مهمل الكتله. انا واش نديروا؟ نديروا تاثير الهواء على الجسم، نديروا تاثير الهواء على الجسم، الهواء على الجسم. ولازم نفهموا عزيزي الطالب كما قلنا المره اللي فاتت بلي الهواء راه في حاله حركه. اذا مادام احنا راني قاعد، الهواء راهو كاع في اون ايتاب موفمون، راهو في حاله ماذا؟ حركه، وبالتالي يؤثر على الجسم بماذا؟ فهو تلامسي بالاحتكاك، تلامسي بالاحتكاك. والهواء لا يؤثر على النابض ولا الحامل ولا الارض. علاش؟ حنا دوما الهواء نعتبروه ندرسوه او يؤثر لا بالنسبه لنا في الدرس على الجسم المدروس فقط. حنا الجسم المدروس تاعنا شكون هو؟ هو الجسم. واضح؟ كاين بعض الاساتذه واش يديروا الهواء يديروا بين النابض وبين الحامل وبين الارض. لا واضح، انت لازم تتبعوا البرنامج المدرسي واش يقول. واضح؟ نكتفي بهذا القدر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ان اخطات فمن نفسي ومن اصبت فمن الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.